الانسحاب الجزئي للقوات الإماراتية من اليمن هذا الصيف بينما لا تزال الحرب مستمرة أثار سؤالا هاما: هل حقق أحد أي شيء من هذا الصراع؟ فالإمارات نفسها الحليف الأقرب للسعودية اعترفت في 22 يوليو تموز بأنه لم يكن هناك انتصار سهل ولن يكون هناك سلام سهل. لنبدأ مع الجانب السلبي للصراع، فما ضاع واختفى هنا وكذلك حجم الكارثة مذهل للغاية. حرب اليمن التي دخلت عامها الخامس الآن ينظر لها على أنها أسوأ أزمة إنسانية في عصرنا. تتراوح تقديرات القتلى بين 10,000 إلى أكثر من 70,000 قتيل، غالبيتهم من اليمنيين، وبحسب تقارير فإن الغارات الجوية التي تقودها السعودية تسببت في مقتل ثلاثي هذا العدد. وقال وكيل الأمين العام للأمم المتحدة للشؤون الإنسانية مارك لوكوك إن هناك أكثر من 30 جبهة قتال، ونزح أكثر من 3 مليون شخص من مناطقهم، ويحتاج 80% من السكان إلى المساعدة والحماية، بما في ذلك 10 ملايين يعتمدون الآن على مساعدات غذائية.